ندوز دابا لي زاغريغا دو برودكسيون. نبداو بلي زاغريغا دو برودكسيون. لي زاغريغا دو برودكسيون عندنا ان سول اغريغا اللي هو لو بي اي بي. بي اي بي دونك خصني نعرف شنو هو لو بي اي بي. غنشوف لا ديفينيسيون ديالو. خصني نعرف لي تيب دو بي اي بي. لي تيب دو بي اي بي وخصني نعرف لو كالكول ولا لا ميزور ديال لو بي اي بي كيفاش نحسبوه. دونك ديفينيسيون شنو هو لو بي اي بي؟ سي ان اغريغا دو برودكسيون. اول حاجه خصني نعبر عليها سي ان اغريغا دو برودكسيون. باردون اغريغاسيون اس اغريغا دو برودكسيون. اش كيدير ولا مناش مكون من لونسومبل دي فالور اجوتي ديال كاع لي زاجون ايكونوميك ريزيدون. Donc un agrégat de production qui se compose ou qui présente la somme des valeurs ajoutées. Les types de le PIB, le PIB en valeur et PIB en volume. On dit en valeur et en volume. On dit le PIB marchand. PIB marchand. On dit non marchand. Non marchand. بالنسبة لا mesure عندي trois optiques de mesure ولا de calcul ديال la PIB. عندي l'optique production وعندي l'optique revenu ولا l'approche revenu وعندي l'optique dépense أو la demande. optique dépense أو la optique demande. نجي لهنا لا ديفينيسيون سالينا معاها. نشوف البي اي بي اون فالور بي اي بي اون فوليوم. هنايا اون فالور فاش كنحسب لا سوم ديال البي اي بي بلا لا موني اكطويل، يعني لا فالور دو لا موني اكطويل ولا لا موني كورونت. اش كندير دابا البي اي بي شنو هو لا ريشيس كريي. هاد لا ريشيس كريي شنو كيكون فيها مثلا الدوله شنو هي لا ريشيس كريي؟ مثلا لي زونتربريز دو تكستيل كيصاوبوا لنا تكستيل، لي زونتربريز ديال الكوير كيصاوبوا لنا الكوير اكسيتيرا. دونك هاد لي فالور هادو ما عندهمش واحد لونيتي دو ميزور ستاندار. باش نوحدو لونيتي دو ميزور باش نحسبو ما يمكنليش انا ندير الصباط زائد لي شوميز زائد البطاطا زائد مابيشا، لا خصني نعرف لا فالور ديالهم بواحد لونيتي دو ميزور ستاندار. شنو هي الدرهم. كنوحدو البرودوي باش نحسب لا برودكسيون غنحسبها بالدرهم، ولكن هاد الدرهم هذا لا فالور ديالو هاد العام ماشي هي لا فالور ديالو العام الجاي. دونك انا اللي حسبته هاد العام هذا غادي نحسبو غادي تسمى اون فالور. ولكن اش كدير او نيفو دو الدوله على او نيفو دو لا كونطابيليتي ناسيونال كتوحد لا فالور ديال الدرهم في واحد لاني دو باز كتسمى لاني دو باز. اكطويلمون هي 2006. دونك انا غادي نحسب لا ريشيس كريي ولا لا برودكسيون دو مون بي سولون لا فالور ديال الدرهم في 2006. دونك انا غنحسب غير لو فوليوم ديال لوغمونطاسيون دو لا برودكسيون. داكشي علاش كنهضر على لو بي اي بي اون فوليوم، سيتادير كنحسبو على اساس واحد لاني دو باز. لا فالور ديال الدرهم كتكون مرتبطه بواحد لاني دو باز. بي اي بي اون فالور فاش كنحسبو بلا فالور اكطويل ديال الدرهم. PIB marchand ou PIB non marchand. PIB marchand هو اللي échangeable sur un marché en contrepartie d'un prix، عنده واحد الثمن. non marchand هو اللي ما كيكونش عنده un prix و généralement كيكونوا هما لي سيرفيس بوبليك. بقات لنا واحد تيبولوجي هو ال PIB au prix de marché. prix de marché كنعبروا عليها PM. وعندنا لو بي اي بي او بري دو باز كنعبروا عليها
PIB, prix de base. Prix de base كتسمى aussi au coût de facteur. Coût de facteur. PIB au coût de facteur. PIB au prix de base هو بشحال شنا هي قلنا ال PIB هو l'ensemble des valeurs ajoutées ou la richesse créée. Donc l'entreprise فاش كتكريي واحد la production كتخرجها للسوق تباع كتخرجها بالثمن ديالها هي بلو كو دو روفيان. هذاك الثمن ديالها كتدخل فيه لونتربريز شنو لي كو دي فاكتور. دونك داكشي علاش كنقولوا لونتربريز الا برودوي سون بيان ولا سون سيرفيس بواحد لو بري دو باز. هذاك لو بري دو باز كيخرج لو برودوي من الشركه بداك لو بري دو باز. فاش كيوصل لو مارشي كنزيدوا عليه واحد الضريبه، هذيك لامبو sur la valeur ajoutée اللي هي TVA، la taxe sur la valeur ajoutée. واحد la taxe ولا واحد l'impôt indirect qui frappe la valeur ajoutée créée. فاش كنزيدو داك TVA كيعطيني لو prix de marché. Donc PIB au prix de marché هو le PIB au coût de facteur ou le PIB au prix de base plus impôt sur produit. Impôt sur produit. هذا PIB au prix de base au coût de facteur كنسميوها عاود la PIB. La PIB, c'est-à-dire la production intérieure brute.